سلام، حابين وصفة سهلة اكسبريس توجد في 10 دقائق؟ تبعي معايا هذا الفيديو. طريقة التحضير والمكونات جد سهلة، ما فيها تغلي مقارونة ما والو، توجد في 10 دقائق. تبعي معايا. في طنجرة ديري شوية زيت، شوية زبدة الثوم، إذا ما كانش زبدة الثوم معليش ديري شوية زبدة برك عادية. قلي هذيك البصل، زوج حبات بصل مقطعين، 4 سنينات ولا 5 ثوم، قليه مليح مع بعض حتى يذبل هذاك البصل. من بعد لوحي ال viande hachée، زيدي قليه مليح مع البصل والثوم، قليه مليح مليح. بعد ما يتقلى اللحم المفروم ضيفي له كمية مليحة من المعدنوس والدبشه. من بعد ضيفي صلصه الطماطم، انا عندي هكا معلبه، انتي ديري طماطم الحب زوج حبات ولا 3 طماطم الحب مرابيين. زدت ضفت ملعقة كبيرة تاع طماطم المصبره، وخلي كلش تتجانس مع بعض حتى تحصلي على صلصه بهذا الشكل بدون اضافه ولا قطرة ماء. هي ملح، فلفل اسود، بابريكا، كركم، زنجبيل، كمون وفلفل قوجه. بعد ما نقليو كلش مع بعض ضيفي، انا ضفت المقارونه هذه الصغيرة تجي مليحة بها، ماذا بيك تشري les pâtes هذو الصغار. دخلي كلش ثاني بدون اضافه الماء، خلطي الصلصه مع المعجنات كما راكي تشوفي، وماذا بكم كما قلت لكم هذه صغيرة. ومن بعد امرقي هكذا حتى يتغطى الوجه تاع les pâtes تاعنا، وخلطي قبل ما تغلقي عليها، خلطي هكذا بالملعقه. وصفه سهلة مهله، نوضي درك يا مدام ديريها، ما فيها حتى تعب، 10 دقائق توجد لك، بنتك الصغيرة ديرها لك. ما تقويش للنار بزاف، مده 10 دقائق برك وافتحي عليها، خليها هكذا شوية فيها la sauce parce que على بالكم les pâtes يشربوا الماء. هذا ما كان، هذه هي النتيجة النهائية، يعني ما تجي معجنه، ما تجي لاصقه في بعضها. يعني كي تقولي ما نغليش les pâtes يعني اسهل طريقه طيبي بها les pâtes تاعك، تجيك واحد المقارونه هايلة هايلة، surtout كي تخلي فيها هكذا المرق وتقدم، يعني من الاحسن تكمليها منها تاكلوها منها خير ما نشرب هذيك la sauce. وهذه نسموها مقارونه الفنيانات البنات. واش رايكم في الاسم؟ مقارونه الفنيانات. هذه هي الوصفة تاع اليوم البنات، سهلة مهله، راني نقدم فيها في صحن التقديم. ونسيت ما قلت لكمش في الاول خلاص، قليت في الزيت والزبده هذيك، قليت الفلفل حار، زوج قرون فلفل حار، درت لهم شوية ملح، قليتهم في هذاك الزيت، قليت البصل والثوم، وكملي الوصفة عادي. ها الفلفل هذا راني قليته مع الاول وطيبت عليه. شوفوا يا سلام، واحد les pâtes والله راح تدعيوا لي معاكم، يجوا بنان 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 يهبلوا. نوضي درك يا مدام ديريها وحطي لي تطبيقتك في التعاليق اذا عجبتك الوصفة. يلا البنات نخليكم مع وصفات القادمة ان شاء الله. صحة عشاكم، مع السلامة، bye.